كديري؟ عندي بحث. وبحث دوك يديروه الناس. اي واش ندير؟ البارح كنت شاده ماما السيشوار، كانت تليسي في شعرها باش تروح للعرس. لا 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 باس، شد ال séchoir au lieu تشدي الكتاب. هيا بنتي، تا واش هاد البحث؟ تاع الام. ايه، لازم نبحثوها الام، نشوفوا واش مصادفات راهي. السؤال الاول: ما هو الشيء الذي تحبه الام؟ العراس يا بنتي وتقبعيج، واش تحب الام؟ الام ديها للعرس وما تبنيلهاش. السؤال الثاني: ما هو الشيء الذي تحبه الام في المنزل؟ Placard، les placards، تموت على les placards يماك. وكان تلقى هاد الحيوط كاع نكسروهم نديرو les placards و chargé، هادو مخايد، هادو les couettes. خلاصوا الاسئله؟ خلاص. هيا بنتي هيا، استنى، هاي واش بك هبلتي؟ الكراريس نديروهم لتم ماشي الحوايج، وهكا حتباتي في القسم. على ما قلتلكش ماما؟ وشنو؟ يا حي، قالت لي عشيه غير تخرجي قول لباباك يجيبك عندي العرس. انا نديك العرس؟ ايه، ام دايرين عرس مقلب مانا الحد لي كادر جابوني. هاكي sûr هذا العرس تاع عمو سليم، ماشي la liste تاع جميله ولا تيمقاط؟